نفس هنا اهو الفنت مدي ليكج 62%. احنا مدين تايدر فوليوم 500 هنا اهو. لكن هو قاري ان الفوليوم 315 وبناء عليه او 300 يعني، وبناء عليه الليكج مطلع 61. هو الفكرة الفنت بيحسب الليكج ازاي؟ عن طريق ان هو بيحسب الفوليوم اللي خارج من هنا. انت مثلا حاط 500 هيخرجوا من هنا، بعد كده الفوليوم اللي بيرجع في الاكسبيريشن بيرجع من هنا. لو في فرق بين الرقمين بيترجموا ان هو ليكج، بس للاسف لو الفلو سنسور فيه مشكلة هيترجم ان الكمية اللي راجعة اقل من 500 او 300 او ايا كان، وهيقول بالغلط ان في ليكج. لكن لو الفلو سنسور قرا الكمية دي مظبوطة يبقى هيقول ان مفيش ليكج. يعني اللي يأكد ان مفيش ليكج ان الكيرف بتاع البريشر ماشي كويس، يعني بيعلى وبينزل وبيعلى. يعني لو في ليكج ونسبة عالية زي كده 60%، يفترض ان البريشر هتلاقي البريشر ما بيعلاش، يعني مش بيعلى قوي كده. فاحنا نجرب نعمل كاليبريشن للفلو سنسور ونشوف، جايز لما نعمل كاليبريشن الدنيا تتظبط. هو الكاليبريشن اوف فلو سنسور سكسسفول. لو الكاليبريشن ظبط هيبدأ الفنت يظبط قراياته للفوليوم اللي راجع في الاكسبيريشن، وبناء عليه هتلاقي نسبة الليكج بتقل. او يعني الفوليومات ظبطت وبقى بيقرا 500، وفي نفس الوقت بقى الليك عمال يقل.